السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نخدم معكم لوبيراسيون الثانيه بالنسبه لي بروبوزيسيون اللي هي لا ديسجونكسيون. دوك غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون ليكزومبل هاد لي رومارك هادو، وفي الاخر تاع لا فيديو غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادو. وفي لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لوبيراسيون الثالثه اللي هي لا كونجونكسيون. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لوبيراسيون الاولانيه اللي هي لا نيغاسيون. نرجع دابا لا ديسجونكسيون. دونك حاولوا تتبعوا معايا في لا ديفينيسيون عافاكم. دونك هنايا غنديروا لا ديسجونكسيون دو بروبوزيسيون. نديروا واحد العمليه سميتها لا ديسجونكسيون اونتر دو بروبوزيسيون. البروبوزيسيون الاولانيه سميتها بي والثانيه سميتها كيو. دونك لا ديسجونكسيون دو بروبوزيسيون بي كيو هي واحد لا بروبوزيسيون جديده quand on note P ou Q, هاد الديسجونكسيون كنوطيوه وشوفوا شنو قالوا لنا هنايا il est fausse seulement. هاد الديسجونكسيون كيكون فوس في حاله وحده الا كانت بي اي كيو بجوجهم سون فوس، وفي الحالات الاخرين غير تكون وحده فيهم او موان وحده فيهم تكون فري. لا ديسجونكسيون كيفاش كيكون فري. هادشي راه مجموع في داك الطابلو اللي سميتو طابلو دو فيريتي تاع الديسجونكسيون. دونك عندي هنا جوج تاع لي بروبوزيسيون. من بعد ملي غيكثروا عندكم لي بروبوزيسيون تقدروا تلقاو واحد المشكل، ما يقدر تنساو شي كاع هنايا. بحال دابا هنا اللي كاينه فري تقدر الاولى تكون فري والثانيه تكون فو، ولا الاولى تكون فو والثانيه تكون فري، ولا بجوجهم يكونوا فو. هادو هما لي 4 كا بوسيبل. مزيان تبعوا معايا فيكم. يقدر تزاد عندنا شي بروبوزيسيون وحده اخرى سميتها اغ في المثل. هنايا غادي توحلوا ما غاديش تعرفوا شحال من كاز غادي ديروا، يقدر تبقاو غير تقدروا. مزيان باش تعرف شحال من كاش غادي دير. هنايا كل بروبوزيسيون اشنو هما لي كا بوسيبل بالنسبه لي فالور دو فيريتي. كاينين جوج، يا غتكون فري ولا غتكون فو. دونك اول حاجه غتحسب غدير جوج. هاد جوج تاع لي كا بوسيبل بالنسبه لفالور دو فيريتي، تقدر تكون فري تقدر تكون فو. عندي جوج حالات وعاد غادي ترجع وغتشوف شحال من بروبوزيسيون عندك. هنا شحال عندنا من بروبوزيسيون؟ عندنا جوج، كاينه بي او كيو. غنحسب هنا 2 على بيسونس 2 غتعطينا 4. دونك شحال عندي من كا بوسيبل؟ غادي يكونوا عندي 4. ها هما، ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه وها الرابعه. مزيان. دابا هادشي اللي كاين في الديفينيسيون هو اللي كاين في الطابلو. اشنو قلنا بان الديسجونكسيون غادي يكون فو في حاله وحده ملي يكونوا دوك جوج تاع لي بروبوزيسيون بجوجهم فو، وفي الحالات الاخرين غادي يكون ديما فري. مزيان شوفوا معايا لي زيكزامبل. ليكزامبل قالوا لنا هاد لا بروبوزيسيون هادي 3 sur 2 appartient à n ou 5 supérieur strictement 2. دونك راه كاينه البروبوزيسيون الاولانيه ها هي، وكاينه البروبوزيسيون الثانيه، ودرنا بيناتهم واحد لوبيراسيون اللي هي الديسجونكسيون. ها هي او. مزيان دابا نرجعوا نشوفوا ديك الاولى كي دايره 3 sur 2 appartient à n. اشنا هي بعد 3 sur 2؟ راه هي 1,5. هاد 1,5 واش ايثان نونتي ناتورال؟ لا. دونك كي دايره هاد لا بروبوزيسيون هادي راها اون بروبوزيسيون كي فوس. مزيان نمشيو لا بروبوزيسيون الثانيه. لا بروبوزيسيون الثانيه هي 5 supérieur، اسمحوا لي، 5 supérieur strictement من 2. هاد لا بروبوزيسيون كي دايره راها اون بروبوزيسيون فري. دابا هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون غادي نليوهم بواحد لوبيراسيون اللي هي ديسجونكسيون، وحده فيهم فو والثانيه فري. غنمشي نقلب عليها في الطابلو، عندي هنا فو فري. دونك لا ديسجونكسيون كيفاش غادي يكون اسمحوا لي عافاكم، غادي يكون فري. ها هي دونك هاد لا بروبوزيسيون اي فري. نتمنى تكونوا فهمتي دابا البرانسيب. دابا غنمشي لا بروبوزيسيون الثانيه. لا بروبوزيسيون الثانيه فيها ديسجونكسيون تاع جوج تاع لي بروبوزيسيون. البروبوزيسيون اللي اش كتقول لنا
بأن الراسين كاري تاع 3 بلس بي إيتيغال الراسين كاري تاع 3 بلس الراسين كاري تاع بي. بمعنى آخر أبليكينا هاد القاعدة هادي، الراسين كاري تاع أ بلس بي إيتيغال شنو؟ الراسين كاري دو أ بلس الراسين كاري دو بي. هاد لا بروبوزيسيون هادي راها، هاد القاعدة راها ما صحيحاش ديما، في هاد الحالة راها ما صحيحاش. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي راها تي اون بروبوزيسيون فوس. البروبوزيسيون الثانية هي هادي، قالوا لنا تمايا بأن الراسين كاري دو 2 بلس 1 لو تو او كاري إيتيغال شنو؟ إيتيغال 3. معنى آخر اشنو طبقوا هنايا؟ طبقوا هادي منين جابوها 3 ديال شنو داروا؟ هي الراسين كاري او كاري بلس 1 او كاري اللي هي 2 بلس 1 اللي هي 3. مزيان. بمعنى آخر أبليكاو هاد القاعدة هادي أ بلس بي لو تو أو كاري شحال حطوها كتساوي؟ هي أ كاري بلس بي كاري. هاد العلاقة هادي راها اون جينيرال هادي راها فوس، ما صحيحاش ديما. كاينين دو نومبر أو بي بحيث صحيحة، ولكن راها ما صحيحاش ديما. في هاد الحالة راها ما صحيحاش. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي، هاد لا بروبوزيسيون حتى هي راها فوس. دونك عندي لا ديسجونكسيون دو بروبوزيسيون بجوجهم فوس. دونك كيفاش غيكون لا بروبوزيسيون كامله غادي تكون فوس؟ علاش؟ لاننا في هاد لا كازالي الاولى فوس والثانيه فوس. دونك لا ديسجونكسيون غادي يكون فوس. لا ديسجونكسيون قلنا كيكون فوس في حاله وحده، ملي يكونوا بجوجهم دوك لي بروبوزيسيون سون فوس. مزيان. نمشيو معكم دابا لهاد الرومارك هادي. هاد الرومارك اش كتقول لنا؟ بان هادوك جوج تاع لي بروبوزيسيون، تبعوا معايا نذكركم، دون ار دون لونسومبل دي نومبر غيال عندنا ا بلس بي. الا خديت هنا ا و بي بجوجهم دو غيال، ا بلس بي راه هي نيت بي بلس ا. هادو عندهم ميم فالو غادو. ا بلس بي راه هي بي بلس ا. كنقولوا بان لوبيراسيون لا سوم مالو ايتي اون اوبيراسيون كوميتاتيف. ميم شوز صحيح بالنسبه لوبيراسيون ديسجونكسيون. دونك عندي هنا جوج تاع لي بروبوزيسيون، هنا خدام في دون لونسومبل ار، هنا غنخدمو نقدر نقول دون لونسومبل تاع لي بروبوزيسيون بي او كيو مع كيو او بي. راه عندهم هنا عندهم ميم فالور وهنا عندهم ميم فالور دو فيريتي، بمعنى اخر عندهم ميم سونس. اش غنقولوا هنايا؟ هاد لي بروبوزيسيون بجوج راه عندهم ميم سونس، بمعنى اخر عندهم ميم فالور دو فيريتي. دونك اش غنقولوا هنايا؟ غنقولوا بان هاد لوبيراسيون اللي كنسميوها لا ديسجونكسيون مالها ايت اون اوبيراسيون كوميتاتيف. ملي كنقلب البلايص ما كيتغيرش لو سونس. مزيان. وفي دون ار عاوتاني عندنا هاد القاعده دي ا بلس بي بلس سي راه عندها ميم فالور مع ا بلس بي بلس سي. بغيت نحسب لا سوم تاع 3 نومبر غيال، نقدر نحسب لا سوم تاع دوك جوج الاولانيين عاد نزيد عليهم الثالث، ولا نقدر نحسب الثاني مع الثالث عاد نزيد عليهم الاولاني. هادو عندهم ميم فالور هادو. هذه صحيحه عاوتاني بالنسبه لوبيراسيون ديسجونكسيون. ملي يكونوا عندي ثلاثه بي او كيو كلشي او ار، هادي راه عندها ميم سونس ولا عندها ميم فالور دو فيريتي مع هادي. نقدر نمشي نشوف لو سونس تاع هادي اللي هي كيو او ار، عاد من بعد نشوف ندير ليها ديسجونكسيون مع بي. مزيان. هادو عندهم ميم سونس، بمعنى اخر كنقولوا بان لوبيراسيون ديسجونكسيون مالو ايت اون اوبيراسيون اسوسياتيف. هنا كنقولوا بان لا سوم اي اسوسياتيف دون ار. هنا غنقولوا بان لوبيراسيون ديسجونكسيون راه ايت اون اوبيراسيون اسوسياتيف. وغنمشي معكم دابا لابليكاسيون.
مزيان. لا كيسيون الاولانيه عطاونا تما سوا بي اون بروبوزيسيون مزيان. قالوا لنا مونطري بان هاد لا بروبوزيسيون كامله اي فوس. اول حاجه شنو درنا هنا؟ عندنا واحد لا بروبوزيسيون بي درنا ليها النيغاسيون وغنديروا ليها ديسجونكسيون مع نفسها. وهذا الشيء كامل غنديروا ليه النيغاسيون. قالوا لنا مونطري بان هاد لا بروبوزيسيون اي فوس. مزيان. اشنو غندير باش نمونطري ان دي فوس؟ غادي نمشي نستعمل طابلو دو فيريتي. دونك سوا بي اون ا حاولوا تتبعوا فيكم هنايا. واخا دابا هنايا ما غاديش نعرف شحال من غندير هنايا. تبعوا معايا شحال من بروبوزيسيون عندي تمايا، شحال من بروبوزيسيون اللي كتعاود بحال دابا هنايا بي او كيو و ار. شحال عندي من عندي 3. هنا شحال من بروبوزيسيون عندي وحده. دونك شحال من كاز غندير هنا؟ غندير 2. هاد 2 تاع اش؟ تاع لي كا بوسيبل بالنسبه للفالور دو فيريتي. كاينه فري كاينه فو. عندي جوج حالات، ولكن شحال من بروبوزيسيون عندي كتعاود هنايا؟ عندي وحده، عندي غير بي. دونك غنحسب 2 على بيسونس 1 اللي هي 2. دونك عندي جوج حالات فري ولا فو. مزيان. يلا اشنو هما لي بروبوزيسيون اللي كاينين هنا؟ اول بروبوزيسيون دابا غنبقى غادي تنوصل بغيت ندير طابلو دو فيريتي تاع هاد لا بروبوزيسيون كامله. هاد لا بروبوزيسيون كامله بغيت ندير لها طابلو دو فيريتي. دونك غنمشي شويه بشويه. اشنو هي عندي هنا بي. ها هي بي درناها. عندي طابلو دو فيريتي تاعها. مزيان. اشنو عندي هنايا؟ عندي بي بار بمعنى اخر عندي لا نيغاسيون. دونك غنمشي لهاد بي هادي وغندير ليها لا نيغاسيون. نعاود نذكر بلا نيغاسيون. ها هو طابلو دو فيريتي تاع لا نيغاسيون. فوقاش كيكون فو؟ كيكون فو ملي تكون بي فري. وفوقاش لا نيغاسيون كيكون فري؟ ملي تكون بي فوس. مزيان. سالينا مع لا نيغاسيون. دابا شنو غندير؟ غنمشي لهاد الشيء اللي لداخل هاد بي بار و بي غندير ليها النيغاسيون. دونك هنا عندي جوج تاع لي بروبوزيسيون. اش غندير ليهم ديسجونكسيون. غير هنا عندي بي و كيو. هنا عندي بي و بي بار. دونك غنمشي لهاد بي بار غندير ليها ديسجونكسيون مع بي. علاش؟ لان راه كاينه تما. مزيان. يلا تبعوا معايا. فوقاش قلنا دوك عندي هنا عندي جوج تاع لي بروبوزيسيون. فوقاش ديسجونكسيون كيكون فوق قلنا كيكون فوس في حاله وحده. ملي يكونوا بجوج اون فوس وديك الحاله كاع ما كايناش هنا. دونك هاد الديسجونكسيون غيكون ديما فري. تبعتوا معايا شنو قلت؟ ديسجونكسيون كيكون فوس في حاله وحده ملي يكونوا بجوج اون فوس. وهذيك الحاله راه ما عنديش هنا. عندي فري فو فري. من اخر عندي غير هاد الحالات بجوج. دونك كيفاش غيكون ديسجونكسيون؟ غادي يكون ديما فري. مزيان. دابا الثالث لا باقي ما ساليش. غندير غنمشي لهاد لا بروبوزيسيون كامله وغندير ليها النيغاسيون. دونك غندير بي بار او بي. هاد لا بروبوزيسيون كامله غندير ليها النيغاسيون. نتمنى يكون كيبان لكم هاد النيغاسيون مزيان. واخا انا نديرو بالكحل باش يبان لكم مزيان. دونك كي دايره هنا هاد لا بروبوزيسيون كامله كي دايره فري. دونك كيفاش غيكون النيغاسيون تاعها؟ غيكون فوس. وفي هاد الحاله كي داير عاوتاني في هاد لاكاز الثانيه كي دايره هاد لا بروبوزيسيون كامله راها فري. دونك كيفاش غيكون النيغاسيون تاعها؟ فوس. دونك اش كتلاحظوا في الحالات بجوج؟ اش كتلاحظوا؟ بان كاع لي كا بوسيبل اش كنلقاو بان ديما هذه كي دايره اون بروبوزيسيون فوس. دونك راه ديما فوس. الور هاد لا بروبوزيسيون هادي مالها؟ راها توجور فوس. داكشي اللي قالوا لنا تما. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون الثانيه. نتمنى هادشي يكون واضح لكم.
لا كيسيون الثانيه عطاونا سوا ا اي بي دو ريال دو لانترفال. دونك عندي جوج تاع لي زيليمون سميناهم تما ا و بي كاينين في لانترفال اوفير 4 بلس لانفين. نقدر ندير هنا الكوبل وندير هنا او كاري صافي. اش كنقصد بهاد الكتابه ا و بي راه بجوجهم كاينين في هاد لانترفال بجوجهم. اي اون كونسيدير لي دو زيكواسيون او. دونك عندي تما جوج تاع لي زيكواسيون. عندي ليكواسيون او اللي هي اكس او كاري بلس ا اكس بلس بي ايكال زيرو، وعندي ليكواسيون الثانيه سميتها اف اللي هي اكس او كاري بلس بي اكس بلس ا ايكال زيرو. مزيان. سوا دلتا 1 شنو هو دلتا 1 هو الديسكريمينون تاع او، ودلتا 2 هو سولوي دو اف من اخر الديسكريمينون تاع ليكواسيون اف. اي لي بروبوزيسيون بي 1 شنو هي البروبوزيسيون بي 1؟ دونك هنا عندي هنا دلتا 1 هو الديسكريمينون تاع هاد ليكواسيون، وعندي دلتا 2 هو الديسكريمينون تاع اف. مزيان. اول حاجه اش غندير غنمشي نحسب هذا الديسكريمينون. اشنو هو الديسكريمينون تاع اف؟ الديسكريمينون خصنا نكونوا عارفين شنو هو الكويفيسيون تاع اكس. كنمشيو للكويفيسيون تاع اكس وكنديروا ليه او كاري. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس؟ هو ا، وغندير ليه او كاري موان 4. دابا راه كنطبق معكم القاعده موان 4 فوا شنو؟ فوا الكويفيسيون تاع اكس او كاري اللي هو 1 فوا الكونستونت اللي هي بي. معنى اخر اش غتعطيني هنايا هو ا كاري موان 4 بي. هذا هو دلتا 1 هو الديسكريمينون تاع هاد ليكواسيون. مزيان. نمشي معكم ليكواسيون اف. اشنو هو الديسكريمينون تاع هاد ليكواسيون؟ هو الكويفيسيون تاع اكس. دابا كنطبق معكم القاعده. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس؟ سميتو بي، ولكن راه كنديروا ليه او كاري موان 4 فوا الكويفيسيون تاع اكس او كاري اللي هو 1 فوا الكونستونت اللي هي ا، وغنحسب غادي نحاول نسامبليفي غتعطينا هي بي كاري موان 4 ا. مزيان. شنو هي بي دو 1؟ لا بروبوزيسيون بي 1 راه هي دلتا 1 بوزيتيف، بمعنى اخر هي بي هو شنو هي دلتا 1؟ نمشي نعوض. واخا غتعطينا بي دو 1. شنو هي بي دو 1؟ هي شنو؟ هي ا كاري غير غنعوض دلتا 1. مزيان. دابا والو راه كنقرا عليكم لي لونسي مازال ما بديتش. بي 2 هي دلتا 2 بوزيتيف. اشنو هي دلتا؟ غنعوض دلتا 2 غنلقى هي بي كاري موان 4 ا بوزيتيف. مزيان. دابا شنو قالوا لنا هنايا في لا كيسيون؟ قالوا لنا مونطري بان هاد لا بروبوزيسيون هاد ديسجونكسيون مالو ايفري. مزيان. في الحقيقه هنايا باش نجاوب هنايا غنستعمل معكم واحد التيب تاع الريزونمون كيتسمى ديسجونكسيون دي كا. هاد الريزونمون راه فايت كنا كنستعملوه في السانكيام، غير هو ما كناش كنسميوه. غنمشي معكم بميم برانسيب غادي. دابا انا راه سميتو صافي. يلا تبعوا معايا دابا شنو عندي هنا. شنو عندي هنا؟ عندي ا و بي بجوجهم من هاد لانترفال. عندي ا و بي لانترفال اللي عطاونا هو هذا، هو من 4 خارجه حتى البلوس لانفين. دونك هاد ا و بي راه كيلعبوا هنايا. مزيان. غير هو هنا غيكونوا جوج حالات، يقدر يكون ا سوبيريور من بي، ويقدر كاينه الكال الاخرى هي يكون بي صغر من ا. دونك غنمشي ندير الكال الاولانيه تنساليها ونمونطري بان داك نمونطري هاد لا كيسيون وغندوز للحاله الاولانيه ونرجع للحاله الثانيه. نبدا معكم بالحاله الاولانيه سي. دابا هاد او بي جوجهم كاينين. غنبدا بالحاله الاولانيه هي الا كان ا سوبيريور من بي، سوبيريور ايكال صافي. وغندوز للحاله الثانيه هو الا كان بي هو الا كان بي هو اللي كبر من ا. نبداو بالكال الاولانيه. مزيان. قلنا ا سوبيريور من بي. الوغ لاحظوا معايا شنو غندير. شنو عندي هنايا؟ عندي ا كاري. دونك غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. ملي غنرفع او كاري ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ا و بي راه بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف. دونك غتعطينا ا كاري. ولا اش غندير هنا؟ ما غاديش نرفع هنا او كاري وهنا كاري، لا غادي نملتيبلي هنا في ا وهنا في ا.
مزيان. غادي ملتيبليي هنا في ا وهنا في ا، ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ا ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غنملتيبليي هنا في ا غتعطينا ا كاري، وهنا ملي غنملتيبليي في ا غتعطينا ا بي. مزيان. وما تنساوش بان كي دايره بي راها حتى هي سيبيريور من 4 ستريكتومون. بي راه كاينه هنا، راه بجوج او بي بجوجهم سيبيريور من 4. مزيان. الوغ ا سيبيريور و ايكالا ا كاري من ا بي. مزيان. شنو غندير هنايا باش نلقى ا بي؟ غادي نملتيبلي هنا في ا وهنا في ا. ولا شنو عندنا؟ غناخد ا. عندي ا راه سيبيريور من 4. مزيان. اشنو غندير هنا باش نلقى ا بي؟ غادي نملتيبلي هنا في بي وهنا في بي. دونك عندي هادي ها هي راه كاينه عندي في لا دوني، غادي نملتيبلي هنا في بي وهنا في بي. دونك غنلقى بان ا بي. علاش ملتيبليت في بي؟ حيت عندي هنا ا بي. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان بي راه ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الوغ دونك عندي ا كاري، تبعوا معايا فيكم هنا، عندي ا كاري سوبيريور من ا بي هنا او ايكال، ولكن هنا عندي ستريكت. عندي هادي كبر من هادي، وهادي براسها كبر من 4 بي، غير هنا عندي او ايكال وهنا عندي ستريكت. دونك باش غادي نحتفظ بستريكت، دونك ا كاري راه سوبيريور ستريكتومون من 4 بي. الوغ دونك غنرجع هادي لهنا باش نلقى هذا. دونك ا كاري موان 4 بي مالها راه سوبيريور ستريكتومون من 0. وليا فيكم ناخذ ورقه جديده. مزيان. نكمل هنا. الوغ كي داير هاد اشنو هي هادي؟ راه هي دلتا 1 كي دايره سوبيريور ستريكتومون من 0. ملي كتكون شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف نقدر نقول عليها راها بوزيتيف. الوغ ا كاري موان 4 بي مالها راها بوزيتيف. الا كانت عندك ستريكت عندك الحق ترجعها او ايكال، ولكن الا كانت او ايكال ما عندكش الحق تحيدها. الوغ اشنو هي هادي؟ هادي هي دلتا 1. دونك دلتا ا راها سوبيريور ستريكتومون من 0. الوغ اش ممكن نقول هنا؟ شنو لقيت بان دلتا 1 راه سوبيريور من 0. دونك غاش غنقول على لا بروبوزيسيون بي دو 1 مالها ايت اون بروبوزيسيون فري بار سويت. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي بان هاد بي واحد راها فري. دونك كيفاش غيكون هاد الكونجونكسيون هاد الديسجونكسيون هذا؟ غادي يكون فري حيت عندي وحده فري. فوقاش الديسجونكسيون قلنا كيكون فوس. فوقاش الديسجونكسيون كيكون فوس في حاله وحده. ملي كيكونوا بجوجهم فوس هنا انا شنو لقيت بان بي دو واحد راها فري. لقيت بان بي الاولانيه راها فري، بي دو واحد راها فري. دونك كيفاش غيكون؟ الوغ تبعوا معايا شنو غنقولنا؟ بي دو 1 او ديكت بي دو 1 او بي دو 2. ما سوقيش انا في هاد بي دو او كي دايره. شنو لقيت دابا؟ لقيت بان هادي فري. دونك غير تكون عندك وحده فري، دونك كيفاش غيكون هاد الديسجونكسيون هذا؟ غادي يكون فري حيت الديسجونكسيون فوقاش كيكون فوس. ملي كيكونوا بجوجهم فوس انا راه لقيت الاولانيه فري. مزيان. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان هاد لا بروبوزيسيون راها فري، ولكن غير في واحد الحاله، الا كان ا سوبيريور من بي. اشنو بقات ليا الكا الاخرى، هو الا كان بي هو اللي سوبيريور من ا.
نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك غنمشي دابا للكا الثانيه. سي الا كان بي، اشنو درت هنا؟ درت ا سوبيريور او ايكال. دونك شنو هي الكا الاخرى؟ هي يكون بي هو اللي كبر ستريكتومون. نقدر ندير هنا او ايكال صافي، ولكن ديك الحاله تاع ليغاليتي ها هي راه درتها، راه درت هنا الحاله تاع الا كانوا متساويين، الكا تاع يكونوا متساويين ها هي راه داخله هنا. دونك اش غندير دابا؟ غندير الكا الاخرى، هو الا كان بي سوبيريور ستريكتومون من ا. قلنا بنفس الطريقه، غير هنا شنو لقيت؟ لقيت بان دلتا 1 هو اللي بوزيتيف. هنا اش غنلقى؟ غنلقى بان دلتا 2 هو اللي بوزيتيف. دونك قلنا بي سوبيريور ستريكتومون من ا. الور لاحظوا معايا هنا شنو عندي؟ عندي هنا بي او كاري. دونك ما غاديش نرفع او كاري، غادي نضرب هنا في بي وهنا في بي بنفس الطريقه. ملي غنضرب هنا في بي وهنا في بي ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان بي ستريكتومون بوزيتيف. دونك غتعطينا هنا بي كاري وهنا غتعطينا ا بي. مزيان. وما تنساوش بان بي راه سوبيريور من 4 اي ما تنساوش بان بي راه كبر من 4. هاي مزيان. الور دونك بي كاري سوبيريور ستريكتومون من ا بي اي. شنو غندير هنا باش نلقى هاد ا بي دي؟ غادي ملتيبلي هنا في ا وهنا في ا، ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ا ستريكتومون بوزيتيف. الور هادي سوبيريور من هادي وهادي براسها سوبيريور من 4 ا. دونك بي كاري راه سوبيريور. هنا عندي بجوجهم سوبيريور ستريكتومون، دونك غنحتفظ ستريكتومون من 4 ا. الور دونك بي كاري موان 4 ا ستريكتومون بوزيتيف. الور ملي قلنا لكم ملي كتكون شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف تقدر ترجعها بوزيتيف، حيت ملي كتكون شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف الور اوتوماتيكمون راها بوزيتيف. وشنو هي بي كاري موان 4 ا؟ بي كاري موان 4 ا راه هي دلتا 2. دلتا 2 بوزيتيف. دونك اش غنقول على بي دو 2؟ اي فري. تي اون بروبوزيسيون فري. دونك اشنو لقيت دابا؟ لقيت بان بي 2 راها فري. دونك كيفاش غيكون هاد ديسجونكسيون كامله؟ غادي يكون فري. بار سويت بي 1 و بي 2 هادي راها فري. دونك كيفاش غيكون الديسجونكسيون؟ غادي يكون فري. علاش؟ شنو قلنا؟ لان دابري هاد الطابلو هذا شنو قلنا؟ الديسجونكسيون كيكون فوس في حاله وحده. ملي يكونوا بجوجهم فوس انا هادي ما سوقيش فيها واش فري ولا فو، غير تلقى وحده فري دونك كلشي غادي يكون فري. دونك اش لقيت دابا؟ بان في الكال الاولانيه هذا راه فري وفي الكال الثانيه راه فري. دونك في الحالات بجوج غادي يكون فري. دونك ما كيهمناش دابا واش شكون اللي كبر، واش ا ولا بي. في الحالات بجوج، لا في الحاله الاولانيه ولا في الحاله الثانيه، ديما هاد الديسجونكسيون ديما هاد لا بروبوزيسيون اي فري. دونك اش غنقول هنايا؟ دونك في الحاله الاولى درناها وفي الحاله الثانيه غندير هنا كونكليزيون بار سويت راه مونطرينا بان بي 1 و بي 2 مالها est une proposition qui est vraie كيف ما بغى يكون ا و بي من هاد الانترفال. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا 3 اوبيراسيون اللي هي لا كونجونكسيون. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.